مرحبا بكم في فيديو جديد من السلسلة ديال الماركتين. اليوم ان شاء الله غنشوفوا لو troisième chapitre اللي غنتريتيو فيه l'élaboration de la stratégie marketing. هاد لو chapitre هذا فيه 4 titres. Le premier titre هو la démarche marketing. وهنا غنشوفوا شنو هما les différentes étapes de la démarche marketing, l'importance ديالهم ou la différence entre les différentes étapes de la démarche. غنشوفوا la segmentation شنو هي و les critères de segmentation. غنشوفوا ciblage, غنشوفوا le positionnement. غير هو لا فيديو غتكون مقسومه على دو بارتي. لا بروميير بارتي غتكون فيها لا ديمارش اي لا سيغمونطاسيون، و الدوزيام بارتي ان شاء الله غتكون فيها السيبلاج اي لو بوزيسيونمون. مشاهده ممتعه على بركه الله. Bon, par rapport à la démarche marketing, c'est quoi? La démarche marketing, c'est l'ensemble des étapes par lesquelles passe le marketing, d'accord, au niveau d'une entreprise. Yani, afin d'adopter du marketing au sein de l'entreprise, il faut adopter une démarche. يعني باش نهضروا على الماركتينغ في واحد لونتربريز خصنا نتبعوا واحد لا ديمارش. لا ديمارش هي واحد مجموعه ديال واحد لي زيتاب. اول ايتاب هي اناليزي لو مارشي. اناليزي لو مارشي هو ندرسوا السوق. شنو الهدف من دراسه السوق؟ اناليزي لو مارشي dans un objectif de comprendre les différents composants du marché. يعني باش نفهموا مكونات لو مارشي. فاش غنفهموا مكونات لو مارشي شنو كنفهموا فيهم؟ كنشوفوا les opportunités et les menaces. Les opportunités et les menaces هما الفرص المتاحة في السوق والتهديدات اللي جاية من السوق. و bien sûr نفهموا لو مارشي، مي خصنا نعرفوا حتى القدرات ديالنا حنا كونتربريز. هنا كنهضروا على الدياغنوستيك انتر، l'analyse inter de l'entreprise. Et ça c'est pour évaluer le potentiel de l'entreprise. يعني باش نديروا واحد تقييم القدرات ديال الشركه. وهنا كنديروا اناليز الانتر اللي كناناليزيو فيها لي فورس اي لي فيبليس. فورس اي فيبليس هما القوه والضعف اللي في الشركه. يعني شنو المزايا ديال الشركه والحوايج اللي كيشكلوا نقاط قوه وشنو الحوايج اللي كيشكلوا نقاط ضعف. هنا ديجا راه كنا شرحنا في واحد لا فيديو هاد الاناليز صوت. اللي بغى يفهمها اكثر يمشي لا فيديو الاولى في الماركتينغ ديال شابيتر 1. من بعد كنمشيو لا سانتيز entre les possibilités du marché et de l'entreprise. يعني كنديروا واحد الريزومي اللي فيه le potentiel existant sur le marché qui peut être exploité par l'entreprise. يعني شنو هما الفرص المتاحة في السوق واللي تقدر l'entreprise تقدر عليهم. من بعد عندنا le choix des DAS et des détermination des objectifs à atteindre. Le choix des DAS ou le choix des domaines d'activité stratégique. شنو هو هاد الدومين داكتيفيتي استراتيجيك؟ هو واحد لاكتيفيتي اللي غتخدم عليها لونتربريز، اللي غتخصص فيها لونتربريز. بحال فاش كنهضروا مثلا على لوطوموبيل. لوطوموبيل سي ان داس، داكوغ. فاش كنهضروا على مثلا لي برودوي اغرو اليمونتير. برودوي اغرو اليمونتير فيهم بليزيور داس. مثلا دانون خدام على الداس ديال لو برودوي ليتيي اي لي ديريفي، يعني الحليب ومشتقاته. Et ensuite, on a l'élaboration de la stratégie marketing, segmentation du marché et conception du plan marketing. Là, on a la stratégie marketing, ou la stratégie de différenciation, ou la stratégie de spécialisation, ou la stratégie de diversification, ou la stratégie de domination par les coûts, etc. etc. Ou bien évidemment, on segmenter le marché. Les différentes étapes, ils font partie du marketing stratégique. Le marketing stratégique consiste à déterminer les orientations stratégiques, les objectifs stratégiques à moyen et long terme de l'entreprise. Le marketing opérationnel. Le marketing opérationnel, il consiste à agir. Le marketing stratégique, il consiste à choisir une stratégie, à choisir un segment, choisir un positionnement. Le marketing opérationnel consiste à agir. C'est-à-dire quoi agir? C'est mettre sur le marché des actions marketing, appelé le mix marketing, ou bien un plan marketing. Plan marketing, il y a خطة عمل اللي كتكون généralement من les 4 P, اللي هما البرودوي, prix, distribution et communication. عندنا في هاد لا بارتي اللي كتسمى لا بارتي تاكتيك عندنا حتى لا planification et contrôle. يعني on planifie des actions dans le temps. Planification, c'est-à-dire qu'on programme des actions على الوقت وعلى حسب les événements, على حسب le temps, على حسب le budget, etc. Et le contrôle, bien sûr, c'est contrôler les actions marketing اللي درنا باش نشوفوا واش des actions راهم efficaces ولا ماشي efficaces، واش كان عند
واش عطاونا واحد l'effet sur le marché ou pas. هادشي كامل on cherche un effet sur le marché اللي هو la satisfaction des besoins de la clientèle. حقاش la satisfaction des besoins de la clientèle هو l'objectif du marketing. Le premier objectif du marketing c'est satisfaire la clientèle اللي كيعطينا من بعد la fidélisation كيعطينا la génération de valeur. On distingue entre deux niveaux du marketing, le marketing stratégique et le marketing opérationnel. Alors, pour faire la distinction entre les deux, premièrement, le marketing stratégique il consiste à choisir une stratégie, il consiste à choisir un segment et un positionnement. Le marketing opérationnel il consiste à agir sur le marché à travers le mix marketing, les 4 P, produit, prix, distribution et communication. Quand on parle de marketing stratégique, généralement, quand on là, le long terme et le moyen terme, c'est au-delà de 3 ans. Quand on a أكثر من 3 سنين, 3 سنين, 5 سنين, 7 سنين, 10 سنين وأكثر. Marketing opérationnel, généralement, quand on le court terme, يقل من 3 سنين. يعني واحد المدة اللي قصيرة. Alors, كما كنشوفوا هنايا في هذا الشيما, عندنا في الماركتينغ استراتيجيك عندنا les politiques, يعني السياسات. C'est les orientations majeures, c'est les décisions les décisions du marketing. يعني les objectifs marketing à atteindre. يعني شنو الأهداف، شنو هما الغاية اللي بغينا نوصلوا لها. Il consiste aussi, comme on a dit tout à l'heure, à choisir une stratégie, choisir une combinaison optimale des moyens. يعني كيحاول يختار لنا واحد لا استراتيجي، واحد لوريونتاسيون اللي غنخدموا عليها باش نوصلوا لهذوك لي زوبجيكتيف ديالنا. Le marketing opérationnel, c'est le tactique. Alors, parce l'opérationnel, c'est les actions sur le marché. C'est la mise en œuvre d'un plan d'action marketing, les kits les 4 P, qui ont des actions par rapport aux produits, par rapport au prix, par rapport aux distributions et par rapport aux communications. Inch'Allah, on va en détail la partie relative aux 4 P. Maintenant, je veux le marketing stratégique. Alors, le marketing stratégique, normalement, il peut être divisé en 2 parties. Dans la partie qui consiste à connaître, yani la phase en relation avec les études de marché. Alors, on doit étudier le marché, on doit étudier l'entreprise, on doit réaliser un diagnostic. Alors, là, on utilise l'outil SWOT. SWOT, il permet d'analyser les opportunités et les menaces, c'est-à-dire le marché, les forces et les faiblesses, c'est-à-dire l'entreprise. Qui est diagnostic externe et diagnostic interne. L'analyse, les éléments qu'on peut utiliser, l'analyse PESTEL, la vidéo c'est l'environnement politique, l'environnement économique, l'environnement socio-culturel, l'environnement technologique, l'environnement écologique et l'environnement légal. L'analyse porteur, c'est une analyse qui consiste à évaluer les 5 forces de porteur. Les 5 forces de porteur, l'évaluation de l'intensité de la concurrence, la menace des nouveaux entrants, la menace des produits de substitution, la menace du pouvoir de négociation des fournisseurs et la menace du pouvoir de négociation des clients. L'analyse SWOT, هي اللي شرحناها déjà في la première vidéo حتى هي. Alors l'analyse porteur, Inch'Allah, نعاود نشرحها لكم في une autre vidéo على حساب les exercices. La deuxième partie du marketing stratégique, c'est décider. Décider par rapport à quoi? Par rapport aux fixations des objectifs, par rapport au choix de l'orientation stratégique, par rapport aux critères de segmentation, par rapport au ciblage, par rapport au positionnement. Il y a la partie relative aux décisions. Maintenant, le marketing opérationnel. Le marketing opérationnel, il consiste à agir. Agir, c'est-à-dire mettre sur le marché des actions. Les actions concernent quoi? Elles concernent les 4 P. Il y a les produits, le prix, distribution, de communication. Je ne peux pas dire le produit. Le design du produit, la couleur, le goût, le packaging, le nom, etc. Le prix, bien évidemment, le prix. Le prix, prix talent, prix promotionnel, prix abat, ça dépend. La distribution aussi, les stratégies de distribution, on peut la communication, la forme de publicité, le canal publicitaire, etc. Contrôler et adapter, bien sûr, les actions et le marché. Ça évalue les actions efficaces ou les. Quand on dit action, on dit des dépenses. Les flous,
فلوس إلا تخسرو خاص يكون غوتور سوغ انفيستيسمون، يعني خاص يكون واحد المردود، واحد لا رونطابيليتي. هادشي علاش كنهضرو على كونترولي، يعني كنكونترولي واش لي زاكسيون اللي درنا كيوصلونا لوبجيكتيف استراتيجيك اللي فيكسينا ولا لا. اي ادابتي بيان سور الا كانوا لي زاكسيون خصهم اون موديفيكاسيون باش يوصلونا لوبجيكتيف ديالنا، بيان سور خصنا نديرو دي زاكسيون كوريكتيف. دابا غنمشيو نشوفو لو دوزيام تيتر ديالنا اللي هو لا سيغمونطاسيون. وغنبداو بلا ديفينيسيون دو سيغمونطاسيون. La segmentation, que j'ai nommé le verbe de segmenter. Segmenter, c'est-à-dire, c'est répartir, c'est diviser, c'est découper. يعني نقسم. اش غنقسم؟ C'est diviser le marché en sous-ensemble de consommateurs ayant des caractéristiques communes. C'est-à-dire, نقسم لو مارشي، نقسم لا كليونتيل ديالي دي سو جروب، المجموعات. هاد المجموعات اللي هما اوموجين، يعني متجانسه من ناحيه الكريتير دو سيغمونطاسيون، يعني عندهم واحد القاسم مشترك بيناتهم. فاش مثلا كناخذ واحد المجموعه كنقول بغيت نقسمها بارابور او سيكس، يعني لي زوم بوحدهم و لي فام بوحدهم. يعني فاش كيكون عندي غيكون عندي جوج مجموعات، وحده فيها مجموعه الرجال وحده العيالات، قاسم مشترك بيناتهم هو داك الكريتير دو سيغمونطاسيون، يعني هذيك الخاصيه ديال التقسيم اللي هي لو سيكس في هذه الحاله. ماتنو غنمشيو نشوفو لا ديمارش دو سيغمونطاسيون، يعني كيفاش نديرو باش نسيغمونطيو لو مارشي. اول حاجه سي اناليزي لا ستركتور دو مارشي، يعني ندرس هيكله السوق، نشوف الشكل ديال السوق، يعني لا كليونتيل عندي كيفاش دايره ندرسها. ثاني حاجه هي اكسبليكي لي كومبورتمون، خصني نفهم باش نقدر اكسبليكي، خصني نفهم لو كومبورتمون. وهنايا كنستعمل دي ميثود بحال لا ميثود سون كاس ولا ميثود la pyramide de Maslow, la pyramide de besoins. Ce sont des méthodes qui permettent d'analyser le besoin de la clientèle et des consommateurs. يعني خصني نفهم le comportement باش نقدر expliquer le comportement، باش نقدر نعرف شنو الكريتير اللي غنختار باش نسيغمونتي لا كليونتيل، باش يكونوا عندي دي سو جروب homogènes par rapport à l'activité ديالي ولا l'entreprise ديالي. La troisième démarche اللي هي définir les critères de segmentation. خصني نختار خصائص تقسيم، واش بغيت نخدم بكريتير ديموغرافيك، كريتير جيوغرافيك، كريتير سوسيال، كريتير بسيكوغرافيك، و كريتير كومبورتمونتال. وهادشي اللي غنشوفو في لي كريتير من بعد. عندنا ديكوبي لو مارشي اون سيغمون سولون لي كريتير، يعني نقسم لو مارشي ديالي لدي سيغمون على حساب لي كريتير اللي اختاريت ولا لو كريتير اللي اختاريت. Cinquième exemple, évaluer les résultats et la validité de segments d'un point de vue opérationnel. يعني كنشوف هذاك لو سيغمون واش اوبيراسيونيل، سيتادير واش اوبيراسيونيل، واش ممكن نخدم عليه، واش ممكن ندير دي زاكسيون ماركتينغ على هذا لو سيغمون ديالي. اجيو دابا نشوفو شنو هما هاد لي كريتير دو سيغمونطاسيون. عندنا 4 الاقسام ديال لي كريتير. عندنا دي كريتير جيوغرافيك، دي كريتير سوسيو ديموغرافيك، des critères psychographiques و des critères comportementaux. critères géographiques عندهم علاقة بالرقعة الجغرافية، يعني lieu de résidence, la ville, la ville, la campagne, la région, pays, climat, nationalité, quartier. D'accord? هادو c'est des critères اللي عندهم علاقة بلا جيوغرافي، يعني بالرقعة الجغرافية فين كيتواجد لو كليون. مثلا انا عندي لا كليونتيل ديالي اللي كتواجد على صعيد المملكه المغربيه، وكنقول انه غنقسم لا كليونتيل ديالي على حسب الجهات اللي كاينين في المملكه، وغيكون عندي 12 سيغمون. علاش؟ حقاش عندنا 12 جهه في المملكه المغربيه، هكا غيكون عندي 12 سيغمون اللي كيتقاسموا نفس الكريتير اللي هو كريتير جيوغرافيك، وهكا غيكون عندي دي سيكتور غيكون عندي دي سيغمون homogènes، يعني متجانسين من ناحيه الكريتير ديال الكريتير جيوغرافيك. هنايا فاش كنهضروا على الكريتير جيوغرافيك نقدروا ناخذوا كاكزامبل مثلا فاش كنهضروا على مثلا الشمال مع الجنوب ديال المغرب. الجنوب ديال المملكه المغربيه معروف بالطقس اللي هو حار، والناس اللي ساكنين في الجنوب ديال المملكه المغربيه بحال الناس اللي ساكنين في الداخله ما يحتاجوش جاكيت، ما يحتاجوش دودون، ما يحتاجوش، يعني مثلا الناس اللي ساكنين في عيون، في السماره، في طنطان
الجو ما كيكونش عندهم جو اللي غيحتاج واحد الجاكيت اللي غليظه وديال البرد. باغ كونطخ الناس مثلا اللي عايشين في الاطلس، في خنيفره، في ازيلال، هاد الناس كيحتاجوا الجاكيت اللي يكون سخانين. علاش؟ حقاش الجو كيكون بارد في وقت البرد. هنا كمثال هكا، انا الا كنت اون اونتربريز بيان سور كو هاد النوع ديال لي برودوي ما خصنيش نصيفطهم انايا هاد لي ريجيون اللي فيهم الجو حار. خصنا نصيفطهم لي ريجيون اللي كيحتاجوا هاد لو برودوي حقاش الجو راه بارد. كريتير سوسيو ديموغرافيك. سوسيو ديموغرافيك عندهم علاقة بالنسمة ولا بالمجتمع، بحال لاج، لا تاي دو فويي. لا تاي دو فويي فاش كنهضروا لا تاي دو فويي واش بوتي فويي، موين فويي، غون فويي، عنده علاقة بعدد الأفراد العائلة. لو ريفونو، المدخول، لو نيفو ديدوكاسيون، لو سكس. هادو باش فاش كيرفعو. نعطيكم كمثال. لاج و لو سكس كيخدموا بهم لي زونتربريز ديال بريت ابورتي، يعني ديال الحوايج. بيان سور كما كتعرفوا الوليدات الصغيورين راه عندهم واحد الحوايج ديالهم، والناس الكبار عندهم حوايج ديالهم، والرجال عندهم حوايج ديالهم، ولي فام عندهم حوايج ديالهم. دوكو هنايا لونتربريز كتسيغمونتي لو مارشي، ومن بعد كتسيبلي لو مارشي على حسب لي شوا ديالها، لي شوا استراتيجيك ديالها. لا تاي دو فويي، كاينين سارتان اونتربريز اللي كيسيبليو لي فويي دو غران تاي، وكاين لي زونتربريز اللي كيسيبليو دي فويي دو بوتي تاي، وكاين لي زونتربريز اللي كتعطي دي برودوي اللي يسون personnalisés et proposés spécialement pour le segment ديال famille au segment ديال famille de petite taille. بحال خدينا ليكزامبل ديال le blé dur, le blé tendre, etc. الدقيق. الدقيق كاين دقيق ديال 25 كيلو، كاين دقيق ديال 10 كيلو، كاين دقيق ديال 5 كيلو. الناس اللي كيشريو جينيرالمون الدقيق ديال 25 كيلو سي اون فامي دو غران تاي. مثلا كيتقداو من الشهر للشهر، كيتقداو دقيق ديال 25 كيلو كيكفاهم في الشهر حقاش سي اون فامي دو غران تاي. مي تخيلوا معايا اون فامي اللي فيها غير ان كوبل، يعني يلاه جوج مزوجين، راه ما غياخدوش ديال 25 كيلو حقاش كثير عليهم بزاف، غياخدو ديال 5 كيلو. لو ريفونو كيف ما كتعرفوا كل سيغمون اللي كيتقاسموا نفس لو ريفونو، يعني عنده علاقه بالبوفوار تاعشا. لو نيفو ديدوكاسيون باغ اكزومبل، كاين سيغتان جورنو بحال لا في ايكو، بحال ليكونوميست، il s'adresse à une catégorie de personnes اللي عندهم un niveau d'éducation bien déterminé، وما يمكنش واحد ما قاريش مثلا غيشري الجورنال وغيقرا. كريتير بسيكوغرافيك. كريتير بسيكوغرافيك عنده علاقه بلا بسيكولوجيا، عنده علاقه بالعقليه، يعني بالعقل ديال الشخص. هنا كنهضروا على ستيل دو في، كنهضروا على البيرسوناليتي. فاش كنهضروا على ستيل دو في هو لو ستيل ديال لا بيرسون كيفاش داير، لا بيرسوناليتي كيفاش لا بيرسوناليتي ديالو دايره. نعطيكم مثال هنا في ستيل دو في تاع اديداس، نايك، بوما. الوغ هادو كيبيعوا لي فيتمون ديالهم لواحد لو سيغمون، يعني مسيبلين هما واحد سيغمون اللي عندهم ستيل دو في سبورتيف. مثلا بغيت نتقدا اون شوميز من عند نايك، ما يمكنش. علاش؟ حقاش نايك دير غير ستيل سبورتيف. Alors critères comportementaux هادو عندهم علاقة بلا tendance à agir، يعني عندهم علاقة بلو comportement de la personne. La quantité moyenne consommée ou achetée du produit, la fidélité à un canal de distribution, l'exigence d'achat, l'habitude d'utilisation, fréquence d'utilisation. نعطيكم مثال ديال واحد الكريتير اللي سميتو statut d'utilisateur. شنو هو statut d'utilisateur؟ كاينين دي زونتربريز اللي مسيغمونتي لو مارشي على حساب statut d'utilisateur، ونعطيكم هنا ليكزومبل ديال بوش. بوش مقسمه لو مارشي ديالها لدي سيغمون، وفي statut d'utilisateur مقسمه سيغمون الوغ بروفيسيونيل وسيغمون utilisation normale ولا amateur ولا بريكولاج. شنو كتعني؟ الا مشيتي بغيتي تقدا مثلا شينيور ديال بوش، الوغ شينيور ديال بوش غتلقى شينيور اللي يكوت شير وعنده بليزيور اوتيليزاسيون، ولكن هذا مديول الناس لي بروفيسيونيل اللي كيستعملوه كل نهار، نجار ولا شي واحد اللي في الميتي ديالو كل نهار. باغ كونطخ الا بغيت نشريه انايا، انا غنشري غير عدة البريكولاج، يعني الا خسرات شي حاجه في الدار نقادو. ما يمكنش انا غيقول لي 10000 درهم شينيور وغنشريه. جينيرالمون غنمشي نقلب على شينيور اللي قل من 1000 درهم. علاش؟ حقاش بغيت نشري لوتيليزاسيون اللي هي غار اي اكسبسيونيل. هذا هنا فين كتستعمل هاد لا سيغمونطاسيون sur la base des critères comportementaux. نمشيو دابا نشوفو
اخر نقطه غنتريتيو في لا فيديو ديالنا هي لا فاليديتي دو لا سيغمونطاسيون. باش يكون عندنا دي سيغمون فاليد خصهم يكونوا فيهم دي كريتير. خصو يكون اول حاجه يكون ميزورابل. C'est-à-dire quoi mesurable? On peut quantifier le nombre d'individus au sein d'un segment. يعني نقدر نقول عندي 1000 بيرسون في هذا السيغمون، عندي 5000 بيرسون في هذا السيغمون، عندي 10000 بيرسون. علاش؟ لقاش هادشي كيحدد ليا واش لو سيغمون يبريزونت ان بوتونسييل، يعني واش عنده امكانيات ولا ما عندوش. كريتير ديسكريمينون. شنو هاد الكريتير ديسكريمينون؟ c'est-à-dire que هاد لو كريتير اللي خصني نختار خصو يكون واحد الكريتير متميز واللي عنده علاقه بالمنتوج ديالي. مثلا فاش كناخذوا لونتربريز دانون كتسيغمونتي لا كليونتيل ديالها مستعمله بزاف لي كريتير دو سيغمونطاسيون، مستعمله كريتير ديال لاج ومستعمله كريتير ديال لافونتاج ريشيرشي. نبداو بكريتير ديال لاج اللي هو كريتير ديموغرافيك. باغ اكزومبل دانينو elle est proposée aux enfants. فاش كنهضروا مثلا على كريتير avantage recherché اللي هو c'est un critère comportemental. Avantage recherché بحال كاينين certaines personnes اللي بغاو par exemple un yaourt pour des éléments nutritionnels، سواء كيشريو اكتيميل اللي اقترحاتو دانون مؤخرا، ولا مثلا كياخذوا يوبرو اللي بلان دو بروتيين، ولا كياخذوا شي حاجه اللي عندها علاقه بالصحه يعني بالنوتريسيون ديالها. علاش؟ حيت هما الهدف هو هذاك لافونتاج ريشيرشي هو باش يقوي مثلا العضلات ديالو ولا ياخذوا كفيتامينات ايتترا ايتترا. بحال اكتيفيا. اكتيفيا تا هو لافونتاج ريشيرشي من وراه هو انه الناس بغاو يهضموا، يعني هنا استعملوه هما كريتير كومبورتمونطال. كريتير اوتيليزابل يعني خاص لو كريتير يكون opérationnel. يعني on peut utiliser le critère afin de segmenter la clientèle. يعني ما خصوش يكون un critère qui n'est pas utilisable. يعني ما خص يكون شي critère اللي ممكن نستعملوه. وهنا كمثال فاش كناخذوا زارا باغ اكزومبل كوم ايتون اون مارك كتستعمل بزاف لي كريتير. عندهم كريتير داج اللي هو كريتير ديموغرافيك، وعندهم كريتير دو ستيل دو فيتمون ولا ستيل دو في. الوغ زارا عندهم هاد لا كلاسيفيكاسيون، عندهم اون اوتر كلاسيفيكاسيون اللي هي لا تاي. باغ كونطخ الا بغيت ندير اون اوتر كلاسيفيكاسيون باغ اكزومبل ستيل دو باردون ماشي ستيل دو في، نقدروا ناخذوا مثلا كاكزومبل اللي ما يمكنش يكون يوتيليزابل في لو كا ديال زارا، بحال مثلا ستاتيو ديوتيليزاتور. ستاتيو ديوتيليزاتور ما كاينش عنده ان امباكت كبير على لونتربريز، واخا هو راه الي يوتيليزابل بغينا ناخذوا بوين دو في ديال مثلا الخدامي، مي ما عندوش امباكت كبير. كريتير رونطابل اي اكسيسيبل. كيفاش رونطابل اي اكسيسيبل؟ رونطابل هو انه الا خدمنا على هذاك الكريتير كيعطيني واحد المردوديه، يعني غيعطيني دي سيغمون اللي عندهم واحد المردوديه ونقدر ندير عليهم دي زاكسيون ماركتينغ. اكسيسيبل هو جو بو travailler sur هذاك لو سيغمون، يعني نقدر نخدم على لو سيغمون، سي ان سيغمون اوبيراسيونيل. الوغ وصلنا هكا للنهايه ديال لا فيديو ديالنا. ميرسي بوكو دو فوتر اتونسيون. كيف العاده الا عندكم دي كيسيون خليوهم اون كومونتير، وان شاء الله لا فيديو لا دوزيام بارتي دو لا فيديو راه غنلوحها لكم في الويكاند ان شاء الله. السلام عليكم.